السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نديرو لو كور ديال اناليز كومبلكس على الموقع www.exomaroc.com. هذا هو الكور نيميرو 3 بالنسبة للاناليز كومبلكس اللي كنظريف لأننا نشوفو فيه لو شومان اي لي بول. الوغ هاد جوج حاجات ضروريين أننا نضبطوهم لأنهم ضروريين في الانتيغرا. حيت ندخلو نحسبو الانتيغرا خاصنا نعرفو داك لو شومان اللي عطينا البروف فين نحسبو الانتيغرا. دونك إلا عطانا واحد لو شومان اغلبيه خاصو يكون فيرمي حيت غندخلو اكزاكتومون ريزيديس اكسيتيرا. خاصو يكون هاد لو شومان فيرمي. دونك حيت كيكون فيرمي دونك خاصو يكون هاد لي بول اللي غادي نلقاوهم خاصهم يكونوا داخل هاد لو شومان باش نقدروا نحسبوا الانتيغرال. الا ما كانوش داخل هاد لو شومان كيكون الانتيغرال ايكال زيرو. دونك سي بيان الا كانوا عندنا دو بول واحد داخل وواحد ما داخل، داك اللي ما داخلش ما كنحسبوش الانتيغرال ديالو ايكال زيرو، داك اللي داخل في لو شومان كنحسبوا الانتيغرال ديالو. هادشي غنفهموه مزيان غير بشويه علينا. نشوفوا دابا التعريف ديال ان شومان. ان شومان دون سي اي ان ابليكاسيون. واحد لا شومان واحد الابليكاسيون بحال قلتي واحد الكونتور صافي، لان حنا في الانتيغرال ديما كنحسبوه في واحد الكونتور. الوغ ان شومان دون سي اي ان ابليكاسيون، واحد الابليكاسيون من ا ب حتى سي. سي بيان كونتيني دو كلاس سي ان، يعني ان الاشتقاق ديالو خاصو يكون كونتيني باش نقولوا انها كلاس سي ان. الوغ غاما ا شكون هو؟ وهو لو كتسمى لو بوين دو ديبار. هذه كتسمى لو بوين دو ديبار. سي بيان بالنسبه لو شومان لو بوين دو ديبار. غاما بي وهي لو بوين دو اريفي صافي، يعني الوصول. هذه كتسمى انطلاق، هذه ديبار، هذه الوصول. سي بيان. الوغ ديما كيكون تراجيكتوار مناش من غاما ا لغاما بي، يعني كيكون اكزامبل عندنا هنايا هذا هو التراجيكتوار. الوغ هذا هو غاما ا وهذا هو غاما بي، يعني ان هذا كيتسمى شومان. شومان سي تري. الوغ فوقاش كنقولوا شومان فيرمي؟ شومان فيرمي الا كان غاما ا كيساوي غاما بي اون ا ديت كو لا شومان اي فيرمي، يعني غاما ا كيساوي غاما بي. فوقاش يساويها؟ الا كان عندنا الشومان اللي هي بحال هكا. الوغ هنايا كما كنشوفوا ان لا الديبار ديال الشومان كيساوي اريفي ديال الشومان، يعني انه كيساوي لنا غاما بي. هذا كيتسمى شومان فيرمي. وهذا الشومان فيرمي اغلبيه باش كنحسبوا الانتيغرال بالنسبه للريزيديس الوغ خاصو يكون شومان فيرمي. الوغ سي تري بيان. الوغ فهمنا الشومان فيرمي وهو فوقاش كيكون شومان فيرمي الا كانت غاما ا كتساوي غاما بي. لو انفيرس ديال الشومان، لو انفيرس ديال الشومان وهو العكس ديال الشومان. الوغ اكزومبل العكس ديال الشومان، لو انفيرس ديال الشومان. الوغ عندنا هنايا غاما بي. الوغ لو انفيرس ديال الشومان كنرمزو بغاما، يعني غاما لو انفيرس ديالها وهو غاما ايطوال. كنديروها غاما ايطوال ولا غاما موان على حساب البروف شنو حاط لكم في الكود. حنا غنرمزوها بغاما ايطوال هنا. سي بيان. الوغ هذا هو لا شومان ديفيني باغ، هذا كيتسمى لا شومان انفيرس. سي بيان ديفيني باغ تي ابارتمون، وكيكون معرف بهاد لا غولاسيون هادي، يعني ان كيكون غاما ايطوال وهو لو انفيرس ديال لو شومان دو تي. اشنو كيساوي لنا غاما العاديه ا بلس بي ناقص تي. يعني هنا الا عوضنا هاد تي هذا بغينا نحسبو، بغينا نشوفو شحال كتساوي لو انفيرس ديال غاما ا، نشوفو شحال كتساوي، يعني هاد تي نعوضوها باش ب ا. دونك فيما لقينا تي نعوضوها ب ا، يعني غتعطينا ا بلس بي ناقص ا. ياك حنا لقينا تي عوضناها ا، هادي تمشي هادي مع هادي، دونك كتساوي لنا غاما بي. سي بيان. يعني ان غاما بي كتساوي لنا غاما ايطوال دو ا. سي بيان. وعندنا غاما بي، الا درنا هنايا غاما بي بالنسبه للايطوال غنعوضو هذا بي، غتمشي هذا مع هذا، شحال غادي يبقى لنا ا. دونك هنايا غنلقاو انها كتساوي لنا غاما ايطوال دو بي. كنلاحظوا ان في لا شومان انفيرس ما كيبداش الديبار من غاما ا، كيبدا الديبار من غاما بي، العكس ديالو. عليها كنقولوا انفيرس سي سامبلومون. هذا هو لو شومان انفيرس سي سامبلومون، يعني ان العكس ديالو. الوغ نشوفوا دابا لي بول. لي بول هما ضروريين بزاف. الوغ بالنسبه باش اننا نعرفوا نكالكوليو الانتيغرال ان شاء الله في الحصه الجايه. الوغ تبع معايا. الوغ لي بول شكون هو التعريف ديال البول؟ كيكون عندنا واحد لا فونكسيون اف دو زد اكزومبل، غندير هنا واحد اكزومبل كتساوي لنا زد او كاري اكزومبل على زد ناقص واحد. لي بول وهما فوقاش هذا المقام
المقام فوقاش كيكون كيساوي لنا الزيرو، فوق واحد القيمه نعوضوها هاد الزيد هذا تعطينا زيرو. يعني هاد الزيد هذا الا عوضناه بواحد كنديرو ديما المقام لتحت، واحد هنا كيخالف الصفر كيساوي لنا الصفر عفوا. يعني ان هاد واحد نجيبوه لهنا، يعني الزيد كيساوي لنا واحد، يعني ان هاد الواحد هذا كيتسمى لي بول، كيتسمى بول صافي. يعني واحد كيتسمى بول صافي. يقدروا يكونوا دو بول تخوا بول. الوغ الا كنا هنايا اكزومبل زد موان دو، يعني ان ان اي زد الى عوضنا حساب دو اي دو اي لي بول دو فونكسيون اف صافي. الوغ سي بيان، دابا عرفنا لي بول دو اوردر ان، حيت سمع دو اوردر كنشوفوا الاس هنايا اوردر. اشنو عندنا هنا؟ هذا راه اوردر ان اوردر ان، يعني دو اوردر اوردر ان اوردر سامبل كيما كيقولوا سي. الوغ سي بيان فهمنا دابا لي بول. لي بول سي سامبلومون هو فوقاش المقام كيكون كيخالف الصفر كيساوي الصفر. يعني انا نشوفوا الزيت كنعوضو بواحد القيمه خاصو المقام يساوي الصفر، ديك القيمه كنسميوها لي بول. الوغ هادشي راه قريتوه في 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 لي بولينوم. لي بولينوم قريتو هاد لي بول هذا. الوغ في الجبر. الوغ ا اي لي بول دو اوردر ان، قلنا شكون هي لي بول وهما كيخالف لو اوردر وهو الاس اللي كيكون عندنا الفوق دو اف. سي سولمون سي فوقاش كنقولوا ان هادي اوردر ان الا حسبنا لا ليميت دو زد دونفيغ ا ديال زد موان ديك لي بول اللي لقينا اس ان فوا اف دو زد كيساوي لنا ال، يعني كيساوي لنا واحد النومبر ابارتيان ا ار 5 6 وكيخالف الصفر، خاصو يخالف الصفر سي بيان. يعني كينتمي ل وكيخالف الصفر. دونك لان كاين واحد لي زيكزومبل بحال عندنا هنايا زد بلس 2 على زد او كاري صافي. الا جيت قلت لك هنايا عطيني لي بول ديال هذا، لي بول ديال هذا نقدروا نكتبوا هذا على شكل زد ناقص صفر كل او كاري، ياك بعدا كاين ولا ما كاينش؟ يعني لي بول اللي عندنا هنايا هو زد هو صفر صفر، هذا كيتسمى صفر اي بول دو اوردر اش دو اوردر. كنشوفوا الاس هنايا دو اوردر جوج، ولكن ماشي ديما كيكون دو اوردر جوج صافي، ماشي ديما. دونك خاصنا نطبقوا واحد لا غولاسيون غنقولوا انها دو اوردر جوج. يعني غادي نحسبوا ليميت ديال زد ناقص صفر اس او كاري، عندنا هنا دو اوردر هذا ان ديال اف دو زد هي هذه فوا اشنو قلنا زد بلس 1 بلس 1 بلس 1 مقسومه على زد او كاري. الوغ هنايا عندنا زد او كاري غادي تمشي مع هادي. الوغ هنايا زد طونفيغ شحال زيرو، دونك هنايا تعطينا ان كيخالف الزيرو، يعني انه بول صافي. يعني ان هذا دو اوردر ان دو اوردر جوج دو اوردر جوج سي بيان. غنفهم لكم هادشي مزيان. الوغ نديرو شي واحد اكزومبل اللي غادي يكون كيخالف هادشي اللي قلنا، لانه كاين لي واحد لي بروف اللي كيبغي يقول بعباد الله كيبغي يعطيك لوكا اللي يعني بحال هكا اف دو زد ايكال اكزومبل اكسبونونسيال اي دو زد ياك على زد او كاري سينوس زد سي بيان. قال لك جبد لي بول ديال هاد لو فونكسيون. هنايا كتشوف انت اش خاصو لي بول، هو ان هاد اللي تحت هذا خاصو يخالف الصفر. يعني ان في الوسط كدير زد او كاري سينوس زد كيساوي لنا صفر سي بي. يعني ان اش كيعني هذا؟ يعني ان زد او كاري كيساوي صفر او اش سينوس زد مالو كيساوي صفر. يعني عندنا دو بول سي بي. فوقاش زد او كاري كيساوي صفر؟ اذا كان زد كيساوي صفر سي سامبلومون او فوقاش سينوس كيساوي صفر. فوقاش سينوس كيساوي صفر؟ عندنا سينوس في الصفر ياك، وفي بي وكيمشي هكا دو بي اكسيتيرا موان بي هكا موان دو بي. يعني عندنا فهاد النقاط فاش كيكون كيساوي لنا سينوس صفر. يعني الا جينا نشوفو فوقاش كيساوي سينوس صفر، الا كانت زد كتساوي كا في بي صافي، حيت هاد كا هذا ابارتيان اش ماشي ان، راه حتى الموها كيما كنشوفو موها ابارتيان ا زد صافي. زد وهو واحد جوج ناقص واحد ناقص 4 ناقص 5 اكسيتيرا. دونك الا عوضنا هنا بجوج تعطينا جوج بي، يعني جوج بي في هاد اللحظه هادي كيكون سينوس كيساوي لنا زيرو.
دونك هادو هما لي بول لي سي يلا دو اوردر اش. هنايا كاين المشكل، هنايا عندنا دو اوردر كما كنشوفوا اس هنا دو اوردر سينوس. عندنا زد او كاري دو اوردر كما كنشوفوا دو اوردر جوج، يعني صفر. يعني الا جينا لهنايا اشنو كنلقاو؟ سي زد ايكال زيرو اي بول دو اوردر الا جينا حنا في الكود كنشوفوا الاوردر هنايا اشنو عندنا؟ دو اوردر جوج، ولكن خطا، هذا ماشي دو اوردر جوج، دو اوردر 3. علاش؟ غنفهمو لكم علاش، غنوضحو هذا الشيء غنفهمو لكم علاش. هاد لو كونديسيون غادي نخدموها، نشوفو واش غتعطينا. لا ليميت ديال زد طون بيف شكون هو؟ هو صفر، ياك سي بيان. ديال اش؟ ديال زد ناقص صفر، ياك اس اش او كاري، قلنا هذا هو الفور صافي. فوا اف دو زد، يعني فوا هذا كامل اكس فوا زد على زد او كاري سينيس زد، سي بيان. الوغ نحسبوا لا ليميت ديالنا شحال شحال يعطينا. عندنا هذا هو شحال كيساوي؟ هذا كيساوي لنا زد او كاري، هذا كيساوي لنا زد او كاري صافي. زد او كاري تمشي مع هذه غتبقى لنا هنايا. الوغ الا عوضنا هنا بصفر غتعطينا واحد على صفر، دونك غتعطينا الا عوضنا هنا بالزد بالصفر صفر اكس هي واحد على صفر. واحد على صفر شحال تعطيك؟ لانفيني صافي، يعني يعطيك بلوس لانفيني ولا موان لانفيني. دونك ماشي ابارتيان ا ار، يعني كاين واحد البروبليم هنايا. دونك دو ماشي هو بول ديال هاد الفونكسيون هادي. علاش؟ لان هنا ما عطاتناش ابارتيان ا ار. سي دابا الا جينا نقلبوا على البول ديال هادي، الا درنا بلاصه جوج درنا 3، دونك ضربنا في زد اس 3 سي تري بيان. الا ضربنا في زد اس 3 هنايا شنو غادي يمشي؟ غادي نختزلوا زد او كاري مع زد او كاري. شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا لا ليميت ديال زد ابارتيان ا زيرو طون فيغ زيرو، هنا زد فوا اكسبونسيال اي دو زد على سينيس دو زد. سي بيان. حيت هنا بغينا نشوفوا 3 واش حتى هو واش هو بول ديال هاد الفونكسيون. سي بيان، يعني خاصو ابارتيان ا ار. الا جينا هنايا عوضنا هنا درنا التعويض شحال غتعطينا؟ يعطينا الفوق صفر والتحت شحال؟ سينيس صفر صفر، يعني فورم انديتيرميني. دونك هنايا خاصنا نديرو شي ميثود. دونك حنا الا عطاتنا صفر على صفر اش كنديرو؟ غادي نديرو الطريقه ديال اوبيتال صافي، يعني حيت كتعطيك صفر على صفر كديري الشي قد الفوق والشي قد التحت. الا عطاتك لانفيني على لانفيني كديري الشي قد الفوق والشي قد التحت وتحسب. يعني الشي قد الفوق يعني تعطينا لا ليميت زد ابارتيان ا صفر طون فيغ زيرو عفوا في الاشتقاق قد الفوق. غنديرو اشتقاق قد الفوق والاشتقاق قد التحت. الاشتقاق قد الفوق شحال؟ الاشتقاق قد زد هو واحد، هي اكسبونسيال اي دو زد زائد نضرب زائد زد في الاشتقاق ديال هادي، يعني اي اكسبونسيال اي دو زد. الاشتقاق ديال هذا هو اي هي هادي مقسوم على الاشتقاق ديال السينوس هو الكوس دو زد. دابا نعاودو نشوفو. سي بيان، كوس الصفر غتعطينا واحد، لتحت عطاتنا واحد. سي بيان، الا عوضنا الزد بالصفر هذا تمشي الصفر، هنا صفر اكسبونون صفر هي واحد، هنا ايكال واحد. دونك واحد ابارتيان ا ار وواحد كيخالف صفر. دونك فإن 3 ها هي 3 اي بول ديال هاد الفونكسيون. كتبوها هنايا. دونك سي زد ايكال صفر زد زيرو نسميوها زد زيرو اي ان بول de ordre 3. سي بيان. دونك هنايا نقدروا نحسبوا دابا دابا لقينا عفوا لي بول ديال هذا. دونك خاصو يتحقق هاد لو كونديسيون باش نقولوا انه واحد البول ديال واحد الفونكسيون. دونك ركزوا معايا في هذه، كيبغي يقول لك البروف مره دونك قليله كيبغي يقول لك. المهم ركز معاها، خاصو يكون لا ليميت ديال زد موان زد موان لي بول اللي لقيتي اس ان فوا اف دو زد خاصو يكون ابارتيان ا ار وكيكون كيخالف الصفر. الوغ نتمنى لكم حطوا موفق في الدراسه ديالكم، ونتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. نتلاقاو في درس جديد ان شاء الله في اناليز كومبلكس.